عليكم شيخ ايكونوميست، مرحبا بكم في هذا فيديو جديد. معكم نادر بروفيتيف سوتيان. كيف ما وعدتكم اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا ان اكزامان ديال لا كونتابيلتي جينيرال اللي هو اكزامان فينال. هو هذا كونترول فينال كونتابيلتي جينيرال سيسيون جانفي 2017. داكوغ، يعني باقي جديد، ولكن لا شوز اللي هي اهم من انه باقي جديد او لا قديم، هذه ماشي كريتير، لان هاد الاكزامان هذا كومبلي، وكومبلي فيه واحد لابارتي اللي بغيتوها وكيطلبوها مني الطلبه ديال المحمديه وكذا، وكتهم حتى الطلبه الاخرين ديال لي زوطر فاكولتي ديال المغرب. دونك لا بارتي اللي طلبوا مني هي لي فاكتور، le calcul ديال لي فاكتور، زعما l'établissement ديال لي فاكتور، la réalisation ديالهم، و l'écriture dans le journal ديال هاد لي فاكتور. داكوغ، هنا في هاد l'examen كاينين 3 فاكتور وفيهم لي دو كا، فاكتور avoir ou bien vente، يعني لا ريسبسيون ديال لارجون، يعني غادي نبيع، يعني غادي نعطي الفاكتور للكليون ديالي وغنعطي فلوس، وفاكتور دغوا اللي هي ابيي، يعني خصني نأدي هذاك الفلوس اللي كاينين في هذوك الفاكتور، غادي نستقبل الفاكتور، هادشي الفاكتور وغنأدي الفلوس، وهذوك الفلوس هما لا فالور اللي كاينه في الفاكتور. داكوغ، باش ميبقاش عندكم الخلط بين هاد لي دو تيب ديال لا فاكتور. داكوغ، الوغ غادي نطرقوا لو كالكول ديال لي فاكتور و ليكريتور ديالهم كلها، ياك، باش ميبقاش عندكم اشكال فيها، وحيت عليها بزاف ديال النقاط في الاكزامان، انا عارف هادشي. وملي نساليو لي فاكتور و ليكريتور دون الجورنال ديالهم، الا بغيتو لا كوريكسيون ديال هاد الاكزامان كامل خليوه ليا في لي كومونتير، وانا نهار الحد ان شاء الله غندير لا كوريكسيون ديالو كامله. صافي، دونك دابا على بركه الله نبداو الكوريكسيون ديال لي فاكتور. داكوغ، هاد les opérations, les opérations effectuées entre le 2 du mois 1 janvier 2016 et 31 janvier aussi 2016. D'accord? يعني donc entre هذاك le même mois. D'accord? Entre هاد les opérations كاينين le mois 1، يعني من البداية ديالو حتى le dernier ديالو. D'accord? حتى la fin ديالو sont décrits ci-après. Donc, les opérations اللي فيهم les factures هما دايرهم لكم بالفلوريسون en vert هما هادو. facture numéro 30 43 pardon, facture numéro 415. d'accord. الفاكتور الاولى كانت في هاد لا دات هادي، وفير اتونسيون من لي دات، من لي دات ديال في لا كونتابيليتي جينيرال ou bien في لا كونتابيليتي اون جينيرال. donc la date هي le 8 du mois 1 ou bien le 8 janvier. D'accord. Réception d'une facture. D'accord. Réception d'une facture يعني شنو؟ يعني استقبلت واحد لا فاكتور، يعني خصني نخلص هذاك الشيء اللي شريت. داكوغ، خصني نخلص هذيك لا فاكتور، خصني نخلص هذيك لا فالور اللي في هذيك لا فاكتور، يعني فاكتور دغوا. داكوغ، يعني جاتني فاكتور، يعني راه درت واحد لاشا، يعني فاكتور داشا خصني نخلص. داكوغ، نتمنى تكونوا فهمتوا. réception d'une facture relative à l'achat de 200 mètres de tissu، يعني هاد الفاكتور هادي عندها علاقة مع واحد لاشا درتها ديال 200 متر ديال الثوب، ياك، حيت هاد لونتربريز كتصاوب لي كارطون مودرن تراديسيونيل. داكوغ، هذا هو البرودكسيون ديالها. شرات كوم ماتيير بروميير 200 متر دو تيسي ديال الثوب d'un prix unitaire de 500 dirhams hors taxe. d'accord. نقولوا على هاد hors taxe. prix unitaire كنقصد بها زعما الثمن المتر كاري ديال الثوب المترو. داكوغ، شريت 200 متر ديال الثوب ب 500 درهم hors taxe للمترو، وجاتني لا فاكتور
بهاد على قبل هاد لوبيراسيون ديال لاشا اللي درت. داكوغ خصني نخلصهم، شريتهم وعطاني الفورنيسور لاشا الفاكتور فيها هادشي. داكوغ اوبخي انا نكمل اوبخي يعني عند فورنيسور تكست ماروك. داكوغ هذا هو الفورنيسور ديالو سميتو تكست ماروك. remise 10%. ها هما بالترتيب remise 10%. l'escompte de 2%. TVA 20%. Le règlement a été effectué comme suit. زعما الريغلومون زعما الخلاص ديالي اللي درت انا حيت هادي فاكتور داشا، الخلاص اللي درتو بحال هكذا 50% 50% بار شيك بونكير. يعني عطيت شيك بونكير 50% من هاد لا سوم جينيرال اللي غنحسبو من بعد، 50% منها غادي نخلصها بالشيك بونكير. يعني عطيتو شيك بونكير، يعني الفورنيسور غادي يمشي لابونك وغيدفع الشيك وغادي يعطيوه الفلوس من الكونت ديالي، يعني غنخلص باغ بونك. داكوغ النيميرو ديال الشيك سي 01 23 69. Et le reste, يعني 50%, le reste, 100% moins 50% est égal à 50%. Donc, et le reste, entre parenthèses 50% à crédit. يعني يصبر عليا واحد شوية. الكريدي اوتوماتيكمون في الجورنال هو الفورنيسور. داكوغ لان شكون اللي دار ليا الكريدي وصبر عليا شويه ما زيرنيش الفلوس ديك الساعه، يعني بحال دار ليا ان كريدي الفورنيسور. داكوغ الفاكتور نيميرو 43 هذه الفاكتور الاولى اللي هي فاكتور دغوا او بيان فاكتور داشا اللي غندير فيها بايمون. داكوغ سي بون. الوغ كانت في 8 في شهر واحد، 10 في شهر واحد دازت لي جور. فوالا فونت او كليون اوتوماتيكمون غتكون هاد لا فاكتور ديال الفونت ou bien avoir. Vente au client هشام de carton pour un prix global واحد القفطان حسبنا عليه قفاطن هما. داكوغ ماشي قفطان واحد، قفاطن. ما عطاوناش البري يونيتير والكونتيتي ديال القفاطن ديريكتومون، عطاونا المونطون ديريكت محسوب pour un prix global إجمالي شامل de 200 000 dirhams hors taxe. D'accord, hors taxe. يعني مازال غنحسبو الTVA. Alors, la remise 5%, l'escompte de règlement 2%, port facturé, port la comptabilité هي transport. عقلو port اختصار ou bien abréviation ديال transport la comptabilité متعارف عليها ما بين les comptables. Pour facturer forfaitement 1000 dirhams. D'accord. هذا هو المونطون ديال البور اللي خاص الكليون يخلص. داكوغ هادي فاكتور ديال الفونت ديال لافوا ديال الفونت بعت ياك، انا كشركه بعت ياك، وبيان انت كشركه بعتي، يعني غادي تخلص غادي تخلص غيعطيك الكليون 200,000 درهم اور تاكس زائد هاد 1000 ديال الترونسبور اللي غتحسبها عليه في لا فاكتور. داكوغ حيت انت غادي تعطيه لي كارطون وغتصيفطهم ليه في الترونسبور ديالك. داكوغ انت الشركه كدير الترونسبور، دونك غيخلصك غتخلص 200,000 dirhams hors taxe ديال لي كارطون بلس 1000 dirhams ديال الترونسبور. داكوغ TVA 20%. داروا لا مونسيون ديالها. لو ريغلومون سيفيكتوي كوم سويت. يعني لو ريغلومون يعني الكليون غادي يخلص على هاد الشكل هذا 25% 25% ا كريدي ياك، غادي نصبر عليه فيها انا ا كريدي، يعني هو غادي يخلصني ولكن غادي يخلصني 25% ا كريدي. شكون اللي غادي ياخذ الفلوس؟ انا، يعني الكريدي انا اللي غنديرو، انا اللي غنصبر عليه. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليطا. اي لو ريست يعني شحال لو ريست 100% موان 25% هي 75%، 75%. لو ريست 75% باغ شيك بونكير، يعني غادي يقول لي صبر عليا ب 25%، انت غادي تصبر عليه ب 25%، انت كشركه غتصبر عليه ب 25% و 75% غيعطيها لك شيك بونكير. داكوغ
يعني غادي يخلصك الكونت بونكير ديالو. داكور. ندوزو لا تخوازيام فاكتور. هذه فاكتور نيميرو 415. داكور. كانت في 10 واحد، هاي في 10 واحد. داكور. الوغ تخوازيام فاكتور كانت 25 شهر واحد، باردون، في 30 شهر واحد، 30 شهر واحد. هذه هي تخوازيام فاكتور. داكور. لونتربريز اللي هو انت ديما حط راسك انت هو لونتربريز في لا كونطابيلتي جينيرال باش ما تتلفش. هادي نعطيها لكم كقاعده باش ما تتلفش وبالزربه دوز ليكزامان ديالك وما تضيعش فيه وقت وما تغلطش. انت حط راسك هو لونتربريز وغادي تشوف هادوك لي زوبيراسيون اللي غادي تطراو بالنسبه ليك انت كاونتربريز. الوغ لونتربريز ا روسو اون فاكتور، يعني انت لونتربريز هو انت استقبلتي ا روسو اون فاكتور. استقبلتي فاكتور يعني غادي تخلص، يعني فاكتور ديال اش؟ اشا. دوفوار، واجب عليك تخلصها. داكوغ. دغوا، واجب عليك تخلصها. داكوغ. تستقبل شي فاكتور تاع اونتربريز يعني خاصك تخلصها، يعني راه اشا، درتي واحد لاشا خاصك تخلص. داكوغ. انا شحال من مره عاودتها ونتمنى تكونوا فهمتوها. L'entreprise Lewanta a reçu une facture, c'est une facture relative à l'acquisition, هي الشراء. D'accord. L'acquisition هي l'achat de la machine de couture auprès ديال الخياطة، واحد الماشين ديال الخياطة auprès du fournisseur Convex. شريتي واحد la machine ديال الخياطة من fournisseur Convex d'un montant brut de 300 000 dirhams. montant brut يعني المبلغ الأصلي اللي مازال غادي ندير عليه دي كالكول. داكوغ. المهم ما تلفوش، خليوها مونطون دو 300 000 dirhams. داكوغ. remise 5%، escompte 2%، transport forfaitaire de 10 000 dirhams hors taxe. D'accord. Hors taxe. Faites attention. الأول راه ما كانش hors taxe، كان déjà calculé définitivement نهائيا. ها هو dirham. داكوغ. هنايا hors taxe، مازال خصنا نزيدو لي تي في ديال الترونسبور اللي كتكون هي 14%. الوغ نكمل. فخي دانستالاسيون يعني التكاليف ديال التركيب ديال هاديك لا ماشين. الفورنيسور باع ليك نتايا لا ماشين وزاد عليك واحد التكاليف بيان واحد القدر مالي ديال اش خصك تخلصو ديال لانستالاسيون باش يحطها لك في لوزين ويركبها. داكوغ. بهاد لي فخي دانستالاسيون هما 20 000 dirhams hors taxe. TVA 20%. D'accord. Le règlement s'effectue comme suit: 25% par chèque bancaire. D'accord. يعني انت فاكتورات غتخلصي 25%، يعني الربع من هاد لو مونطون ديال لا ماشين اللي هو 300 000 درهم. 25% منه الشيك، عطيتيه الشيك لهاد الفورنيسور كونفكس. النيميرو ديالو سي اش 012364. لو ريست من هاد الشيك اللي هو 75% ا كريدي، يعني قلتي لي صبر عليا في 75%، قلتي لي باردون 75% يصبر عليك فيها. داكوغ. لو ريست ا كريدي، لو ريست هو 75%. باش عرفتها راح يتخلص انايا 25%. 25% نحيدها من 100% هي 75%. لو ريست ا كريدي. داكوغ. مي مواتشي ديال هاد الكريدي اللي هو 75%، مواتشي ديالو يعني النص ديالو، النص ديال 75% غتخلصها دون 12 موا في عام، ياك. والنص الاخر ديال 75% نيت غتخلصو من هنا لعامين دون 24 موا. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا عندكم شي سؤال خليوه ليا في كومونتير. هاد الفاكتور النيميرو الرقم ديالها 617. داكوغ. ندوزو دابا
l'établissement des factures, d'accord, l'écriture ديالهم, d'accord. هانتوما شحال على لي فاكتور الكالكول ديالهم والليكريتور ديالهم في الجورنال شحال عليهم من نقطة 15 بوان 15 نقطة. هانتوما السؤال الثاني présentez sur votre double feuille les factures 43 numéro 415 et numéro 617 et passez les écritures nécessaires au journal de la société 15%. D'accord. يعني كاينين لي زوغ اكريتور ديال البيلون ديال لي زوبيراسيون اخرين ونقولوا حنا كاع 5 النقاط على لي زوبيراسيون اخرين، يعني راه 10 النقاط على لي فاكتور باغ اكزومبل. داكوغ شوف الاهميه ديالهم. وإلا بغيتو ليكزامان كامل خليوها ليا في الكومونتير ونديرو ليكزامان، نكمل ليكزامان كامل نهار الحد ان شاء الله، هذا الحد الجاي. فوالا هي قدامكم دابا لا فاكتور وضحتها بشكل وضحت لكم لا فاكتور بشكل كبير، ها هي واضحه قدامكم. اول سؤال لا كيسيون دو فاكتور جورنال. داكوغ بريزونتي سور فوتر دوبل فوي لي فاكتور. نبداو بعدا بالاولى اللي هي رقم 43 بالنسبه للشركه وبيان بالنسبه ليك نتايا. داكوغ اللي هي فاكتور كما قلنا فاكتور داشا. داكوغ رجعوا بالفيديو وتشوفوا فاش كنت كنشرح لي فاكتور و لوبيراسيون ديال لي فاكتور لا دات ديالها. داكوغ و لو تيب ديالها واش اشا او بيان فونت، واش غنتخلص ولا غنخلص. دونك هادي فاكتور ديال اش ديال اشا. داكوغ لان انا شريت الا بقيتو عاقلين في فاكتور 43 شريت 200 متر ديال تيسو 200 متر ديال الثوب ب 500 درهم المتر كاري ولا 10000 ريال المتر كاري. داكوغ اور تاكس. داكوغ يعني خصني نخلصها. ها هو المونطون بروت. اشنو غادي ندير ملي باش نلقى المونطون بروت؟ غندير 200 متر فوا 500 درهم المتر كاري. داكوغ عندي شريت قال لي الفورنيسور عندك المترو ديال الثوب داير ب 500 درهم، انا خديت 200 مترو. دونك 200 مترو فوا 500 درهم هي 100,000 درهم كمونطون بروت، هو اللي غادي نحسب عليه المونطون الاصلي. داكوغ الرئيسي. داكوغ 100,000 درهم 100,000 درهم. داكوغ غنبدا بالترتيب. لا غوميز هي اللي كتكون الاولى، عقلو وكنقصها ماشي كنزيدها. موان غوميز 10%. موان غوميز 10%. داكوغ يعني شنو غندير؟ غنشد هاد لو مونطون ديال 100,000 درهم نضربو 10% ياك وغيعطيني 10,000 يعني 10,000 درهم ياك. داكوغ هادي الغوميز. هاد موان درتها لكم هنا زعما غتحيد من هاد المونطون، غادي يحيدها ليا الفورنيسور. داكوغ كشركه وبيان نتا كشركه غيحيدها لك الفورنيسور غينقصها لك. الوغ الغوميز هي 10% فوا 100,000 درهم هي 10,000 درهم. داكوغ اشنو غندير ديريكتومون ورا الغوميز؟ داكوغ كيكون نت كوميرسيال اللي هو كيساوي اشنو غيساوي. دونك غنشد هذيك 100,000 درهم ناقص 10,000 درهم. داكوغ باش غيحيدها لك نتا الفورنيسور. دونك هي 90,000 درهم. داكوغ هذا نت كوميرسيال. نزيد دابا غنسى هذا دابا هو المونطون الاصلي ديالي هو النت كوميرسيال موان لاسكونت اللي هي 2%. داكوغ شنو كي غندير لها 2%؟ غنشد 90,000 درهم غنضربها في 2% غتعطيني 1,800 درهم. داكوغ
alors est égal net financier. من ورا هادشي غيجي net financier. كي غندير نلقى net financier هو tout simplement montant principal اللي هو net commercial 90 1000 dirhams ناقص moins 1800 dirhams واللي غتعطيني 88000 dirhams 200. D'accord? هذا net financier. D'accord? واللي غيولي هو le montant principal. D'accord? من ورا net financier directement كتكون TVA. D'accord? والترونسبور إلا كاين transport ما كاينش دونك TVA. D'accord? TVA هي كتسبق. D'accord? عندك مردود مازال لي فاكتور جوج الاخرين غادي نوضح لكم هادشي كامل. داكوغ بالنسبه للترتيب ديال الترونسبور والتي او داكشي يزيدو يترسخوا ما راه كاين ترتيب. دابا ديريكتومون ورا النات فينونسيي كاين تي غادي تزاد بيان سور غادي يزيد عليك الفورنيسور انت اللي غتشري. داكوغ انت كشركه غتشري دونك غيزيد عليك الفورنيسور انت اللي غتخلصها بلوس TVA 20%. داكوغ هاد 20% منين غنجيبها؟ غنجيبها من هنا. داكوغ من المونطون برينسيبال ديالي اللي هو 88200 درهم. داكوغ فوا 20% غتعطيني هي 17640 درهم. داكوغ هذا هو المونطون ديال TVA. دونك المونطون برينسيبال هو هذا TVA هو هذا دونك TVA غتزاد دونك هاد لو مونطون اللي هو 88200 درهم بلوس 17640 درهم ياك هذا هو المونطون اللي غادي نخلص. ولكن في ليكزامان كاينه واحد لافونس. انت فاش مشيتي عند الفورنيسور كالشركه جمع لك الحساب وقلتي ليه وقال لك عطيني واحد لافونس باش يعرف بانك غادي تشري هكا كضمان وصافي. سبقتي ليه 5000 درهم موان افونس 5000 درهم. علاش درت موان؟ انا نشرح لكم علاه 5000 درهم كتمونسيونا في لا فاكتور عندكم 5000 درهم. علاش درت موان؟ لانني عطيتها قبل ما يجيب ليا لا فاكتور سبقتيها 5000 درهم. وملي غيجيب لك لا فاكتور غايدير لك الكالكول ديال الفاكتور غادي تزيد بلوس افونس 5000 درهم. لا راه ماشي منطقيه. يعني خاصها تحيد ماشي خاصها تزاد وماشي خصنا نحسبوا لا فاكتور ونزيدو TVA صافي ونخلص داك المونطون. لا خص لافونس اللي عطيت انا خصها تحيد من هاد لا فاكتور حيت عطيتها قبل ما تخرج لا فاكتور خصها تحيد. داكوغ ماشي نعطيها ونعطيه عاوتاني نزيد المونطون هو في لا فاكتور. داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوني. دونك المونطون اللي غادي نخلص هو 100000 درهم و840. منين جا ها المونطون اللي ديال الرئيسي ديال التوب اللي خديت من بعد ما حيت الروميز ولاسكونت وهاد التيفيا غنزيدها على هاد المونطون حيت انا اللي غنخلصها حيت انت اللي اونتربريز غتشري موان 5000 درهم اللي خلصت قبل عطيتها افونس. ميمكنش ليا نعطيها افونس ونعاود نخلصها دابا في الفاكتور ou bien ما يحيدهاش ليا خصو يحيدها. دونك هاد لو مونطون برينسيبال زائد TVA موان لافونس 880200 زائد 17640 ناقص 5000 غتعطيني هاد لو مونطون ديال 100000 درهم و 840 100000 درهم اي 840. داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فاكتور هي فاكتور d'achat à payer. D'accord? Numéro 43. ندوزو لا فاكتور الثانية اللي هي numéro 415. داكوغ ها هي قدامنا لا فاكتور الثانية اللي هي برقم 415 اللي كانت في 10 في شهر واحد اللي هي كتمثل ليا لا فاكتور دو فونت. لا فاكتور دو لا فونت
البيع افواغ غادي تخلص انت كشركه، غدير غتصاوب فاتور للكليون ديالك في هذه الحاله اللي سميتو هشام في ليكزامان. ورجعوا في الاول ديال لا فيديو غتلقاو لا فاتور ديال الفونت للكليون هشام. داكوغ، وانت كشركه غتصاوب لا فاتور وغتبيع للكليون هشام دي كارطون بالمونطون ديالهم 200,000 درهم. داكوغ، 200,000 درهم اور تاكس. داكوغ، هذا هو المونطون بروت اللي داروا لكم في ليكزامان. ما داروش لكم شحال من قفطان ولا عطاكم ديريكتومون المونطون جلوبال كيما دايرين في ليكزامان. ورجعوا للاول ديال لا فيديو. دونك انت كشركه بعتي هاد بعتي لي كارطون لهشام كليون ديالك هشام، دونك غادي تخلص دونك فاتور دو فونت او بيان افواغ اللي كانت في 10 في شهر واحد. داكوغ، الوغ المونطون بروت هو كيما قلنا بعتي بهذا لو مونطون ديال 200,000 درهم. داكوغ، غوميز اللي هي ديما كنقصوها ديال 5%. الوغ 5% منين نجيبها كيما في لا فاتور الاولى 200 المونطون بروت فوا الغوميز، يعني 200,000 درهم فوا الغوميز اللي هي 5% غتعطينا 10,000 درهم. داكوغ، دونك شنو غندير في هاد الحالة؟ 200,000 درهم موان 10,000 درهم اللي غتعطيني 190,000 درهم اللي هي النت كوميرسيال. مونطون بروت موان الغوميز اللي هي 5% اتيكال النت كوميرسيال هو هذا. دونك هذا هو المونطون برينسيبال ديالي، نسى هذا. داكوغ، هذا هو المونطون برينسيبال ديالي. الوغ موان ليسكونت غيجي من بعد الغوميز ليسكونت. ليسكونت هي 2%. داكوغ، عطاتني 3,800 درهم. منين مشى المونطون برينسيبال ديالي هو النت كوميرسيال هو 190,000، دونك فوا 2% غتعطيني اتيكال 3,800 درهم. داكوغ، ودونك شنو غندير بهاد 3,800 درهم؟ غادي ندير الفرق عاوتاني 190,000 درهم موان 3,800 درهم غتعطيني النت فينونسيي اللي هو 186,200 درهم. داكوغ، هذا هو لو مونطون ديالي الرئيسي. غنسى هاد الاول وغنسى الثاني. داكوغ، دابا الثالث نت فينونسيي كيف ما لا فاكتور الاولى ديما في اي فاكتور. داكوغ، هذا هو اللي غنبداو نحسبو عليه. حسبنا على هذا، قسنا منه الغوميز عطاتنا النت فينونسيي. من ورا النت فينونسيي غنحيدو ليسكونت غيعطيني شنو النت كوميرسيال باردون. من ورا النت فينونسيي غنحيد ليسكونت شنو غيعطيني النت فينونسيي اللي هو هذا دابا هو المونطون برينسيبال اللي غادي نحسب عليه. داكوغ، الوغ دابا الترتيب ما بين TVA وما بين البور، ما بين البور و TVA. الوغ داكوغ، علاش سبقت البور؟ داكوغ، علاش سبقت البور؟ حيت اصلا البور في ليكزامان ديرينو. علاش؟ لا نعاودو نرجعو ليكزامان. علاش سبقت البور؟ لان علاش سبقت البور على TVA؟ لان البور مازال ما انت كشركه غتبيع ليه هاد لي مونطون. قال لك بغيت ترونسبور حتى السيرفيس ديال الترونسبور ياك. السيرفيس ديال الترونسبور تا هو غتزيدو عليه، ها هي 1,000 درهم ياك. علاش زدتها قبل من التيفيا؟ لان هاد 1,000 درهم غنزيدها على النت فينونسيي وغنحيد من وعاد غنضربهم في التيفيا ونزيد عليهم. علاش؟ لان البور وبيان الترونسبور بحال راه مازال ما زدتش عليه التيفيا. داكوغ، وقالوا لي حتى الاخر في لوبيراسيون. رجعوا للاول ديال لا فيديو باش تلقاو ليكزامان. كنشرح في ليكزامان باش تلقاو لوبيراسيون اللي هي في 10 في شهر واحد. راه البور داروه وما مونسيوناوش التيفيا، مشاو حتى الاخر وداروا اونتر بونطيز TVA 20%.
يعني شنو؟ يعني هداك المونطون هذا ديالي حتى غنزيد عليه التيفيا، وحتى البو غنزيد عليه التيفيا ديال 20%، ما دايرينش لينا 14%. داكوغ، حيت هذاك لونت بارونتيز مهيمن على لوبيراسيون كامله. داكوغ. دونك ال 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 باش تفهموا هاد لوبيراسيون علاش انا درتها قبل، باش ندير 186200 ديال نات فينونسي زائد 1000 ديال البور، ياك نجمعهم هي 188200، نضربهم في 20%، غيعطيوني 37440 درهم. ياك التيفيا من هنا من 186200 ومن 1000. داكوغ. ما كاينلاش ندير النت فينونسيير فوا التيفيا وعاد ندير البوغ فوا التيفيا. ياك عندي البوغ فوا التيفيا وعاد نجمع لك التيفيا ديال النت فينونسيير مع التيفيا ديال البوغ وعاد ندير التيفيا جلوبال. ما كاينلاش، بحال عملت هنايا. نتمنى تكونوا فهمتوني وما تلفتوش. يعني غادي نفرض على الكليون التيفيا على النت فينونسيير وعلى الترونسبور. ياك يعني ما كاينلاش نحسب التيفيا ديال كل وحده. التيفيا ديالهم كيتساواو كما قلت لكم في لوبيراسيون. عندنا اونتر بارونتيز تيفيا 20% مهيمنه على لوبيراسيون كامله، يعني لا الترونسبور ولا النت فينونسيير. داكوغ. على المونطون اللي غادي يخلص الكليون، يعني غندير 186200 زائد 1000 كلهم فاكتور 20%، عامل 20%. ياك غيعطيوني هاد المونطون هذا ديال التيفيا 37440 درهم. داكوغ. هذا هو المونطون ديال التيفيا. داكوغ. وكيما في هاد لوبيراسيون هنايا غادي ندير نت فينونسيير زائد تيفيا ناقص لافونس اللي عطيتي. هنايا غدير هذاك الشيء اللي غادي يخلصك الكليون هو 186، حيت حيدتي ليه الغوميز ولا سكونت شريتي فيه، وغدير 186200 زائد اشنو؟ زائد البور ترونسبور زائد تيفيا عليه ناقص لافونس. ما غاديش يخلصك لافونس، غادي تحيدها ليه، لان في رجعوا ليكزامان غادي تلقاوه بان هاد الكليون هشام سبق لك قبل ما تصاوب ليه نتا لي كارطون، سبق لك 6000 درهم 6000 درهم. دونك نتا غادي يخلصك غير 186200 ديال نات فينونسيير زائد ترونسبور زائد تيفيا، وغيحيد 6000 درهم حيت عطاها لك في الاول قبل. داكوغ. ماشي ما غيحيدهاش، ضروري خصو يحيدها. داكوغ. وهذه فاكتور ديال الفونت بالنسبه لك نتا كشركه. دونك غادي تخلص. داكوغ. فاكتور افوار ديال الفونت غتخلص. دونك ملي النت فينونسي 186200 زائد ترونسبور 1000 زائد تيفيا 36440 ناقص يحيد لافونس اللي كان ديجا عطاك، غيعطيك في المونطون نت ابايي بالنسبه لو كليون هشام، هو اللي خصو يخلصها، واجب عليه تخلصها، هي 218640 درهم. داكوغ. تي تي سي هادو كلهم تي تي سي، نت ابايي راه تي تي سي. داكوغ. ها هي الفاكتور الثانيه تهنينا منها الرقم 415 415. داكوغ. دوزو لا فاكتور الثالثه واللي هي الاخيره. الوغ ها هي لا troisième facture numéro 617. وإلا بقيتو عارفين في الاول ديال لا فيديو ملي كنت كنشرح لكم ملي كنت كنقرا عليكم وكنشرح لكم لي زوبيراسيون، كانت في لو 30 من شهر جونفي، في لو 30 شهر واحد. داكوغ. لو موان 1. الوغ كانت لا فاكتور هي استقبلتي نتا كاونتربريز، استقبلتي لا فاكتور. يعني شنو؟ يعني كيما قلت لك فاكتور داشا، يعني استقبلتي فاكتور خصك تخلص، يعني شريتي يعني فاكتور داشا. داكوغ. شريتي واحد لا ماشين ديال الكوتور ديال الخياطه من فورنيسور كونتكس. داكوغ. وهاد
وهاد لا ماشين المونطون بروت ديالها حسبها لك هاد الفورنيسور كونتكست 300 000 درهم. داكور. الغوميز كما قلنا هو 5%، دونك 5% فوا المونطون بروت عطاتنا 15000. دونك النت كوميرسيال باش نحسبوه هو 3 كما قلنا 300 000 درهم موان 15000 درهم est égal à 285 000 dirhams. D'accord. هذا هو النت كوميرسيال. داكور. من وراها هذا هو المونطون اللي غنحتفظوا به. من وراها موان ليسكونت 2%. هاد موان هي باش نفكركم بان خصها تحيد، ماشي غنحيدوها من هنا، هنا غنحسبوها بعدا، غنحسبوا ليسكونت ديال 2%. الوغ كندير نحسبها، هي النت كوميرسيال اللي هي 285 000 درهم فوا 2% ديال ليسكونت غتعطيني 5600 درهم. داكوغ. الوغ دابا غادي نحسب النت فينونسيال. النت فينونسيال هو النت كوميرسيال موان ليسكونت. الوغ le montant ديال 285 000 moins 5600 dirhams غتعطيني النت فينونسيال هي 279 300 درهم. هذا هو المونطون برينسيبال اللي غادي نحسب عليه دابا. داكوغ. الوغ plus port forfaitaire plus les frais d'installation plus TVA. داكوغ. هنا علاش البور مع الفري ترونسبور مع التي في. راه بحال كندير واحد المعادله رياضيه. علاش؟ لان الترونسبور حتى هو 20%، حتى هو غادي تخلص انت ملي استقبلتي الفاكتور حيت شريتي لا ماشين، غادي تخلص التي في ديال هاد لو مونطون اللي هو النت فينونسي، والتي في ديال الترونسبور حيت جابها حتى لعندك، والتي في ديال التكاليف ديال التركيب الفري دانستالاسيون. داكوغ. يعني شنو؟ هاد لو مونطون ديال 279 300 بلس 10 000 درهم بلس 20 000 درهم اونتر بارونتيز عامل 20%. كلشي هاد لي 3 مونطون مضروبين في 20% باش نلقى التي في جلوبال ديالهم. داكوغ. ملي درت هاد لا سوم ديال هاد لي 3 مونطون ضربتهم في 20% غتعطيني هي 61860 درهم. داكوغ. هذا هو المونطون ديال التي في. داكوغ. غنعطيكم واحد المثال وغتفهموني انا سبقت هنايا ترونسبور ولا فري دانستالاسيون. باغ اكزومبل ترونسبور في لوبيراسيون في ليكزامان لقيتوه التي في ديالو 14%. الوغ التي في ديالو ماشي هي التي في العاديه ديال لاشا اللي غادي نخلص بها. يعني بمعنى اخر غادي ندير بلوس تي في 20% ديال هاد المونطون هذا، عاد ندير ترونسبور اللي هو 10000 درهم، عاد ندير تي في 14% ديال الترونسبور، غنضربها في الترونسبور بوحدو لان هذيك التي في خاصه بالترونسبور. ميمكنش ليا ندير هاد لو مونطون ديال النت فينونسي زائد ترونسبور كلشي فوا 14% ولا كلشي فوا 20%. لا، خصني كل حاجه التي في ديالها نحسبها عليها نضربها فيها. داكوغ. دابا حيت التي في كيتساواو ديال البور وديال لانستالاسيون ديال النت فينونسي، داكشي اللي جمعتهم بثلاثه وضربتهم 20%. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوني. الوغ داكوغ. عاوتاني كاين موان لافونس. نتا كاونتربريز شريتي لا ماشين 300000 درهم. داكوغ. كاينه موان لافونس ديال 40000 درهم. داكوغ. يعني هاد لافونس غتحيد، غيحيدها لك هذاك اللي باع لك لا ماشين، حيت نتا كشركه سبقتي ليه 40000 درهم قبل ما تجي لا ماشين، سبقتي ليه 4 المليون قبل ما تجي لا ماشين. فوايي. يعني بمعنى اخر ملي غتجي تخلص دابا ما غتخلصش المونطون كامل، المونطون ناقص لافونس اللي عطيتيه غيحيدوا لك الفورنيسور. دونك نت ابايي هو هذا النت فينونسيي اللي هو 279 300 درهم بلس ترونسبور 10000 درهم بلس فري دانستالاسيون 20000 درهم بلس تي في اللي هي 61860 درهم موان لا
avance 40 000 dirhams est égal à net à payer ou bien net TTC هو 331 160 dirhams. D'accord? هادو هما كاع لي تيب ديال التيفيا اللي ممكن تلاقاو معاهم في لي زيكزامان. داكوغ؟ وما تنساوش تبارطاجيو هاد الكوريكسيون مع لي زامي ديالكم ولي كوليك ديالكم باش يستافدو حتى هما، لان مازال تابعهم لا كونطابيليتي وما خصو ومازال ولا كونطابيليتي كيف ما كتعرفوا كيحطوا عندكم في ليكزامان تقريبا ما كتنزلش على 8 النقاط لي فاكتور، ما كينزلوش وبيان اكثر من 10 النقاط. داكوغ؟ يعني حساسه بزاف هاد لابارتي ديال لا فاكتور. بارطاجيو هاد الكوريكسيون مع صحابكم وهاد لا فيديو مع صحابكم. داكوغ؟ الوغ ندوزو دابا لي زيكريتور ديال هاد لي فاكتور حتى هما غيكونوا في هاد لا فيديو ان شاء الله. داكوغ؟ دونك تسناو غندير معاكم ليكريتور دابا. داكوغ؟ ندوزو ليكريتور. الوغ هادي هي التيفيا الاولى اللي قدامكم، هذا هو ليكريتور ديالها اللي على دات. ضروري خصكم تمونسيونيو ولا تكتبوا لا دات قبل بحال هكذا على هاد الشكل هذا في الجورنال. داكوغ؟ ديال كل اوبيراسيون. دابا هاد لوبيراسيون ديال لاشا ديال هاد لا فاكتور هادي كانت في 8 شهر 1 2016. داكوغ؟ الوغ النيميرو ديال لا فاكتور 43. داكوغ؟ وهذاك 43 43. الوغ باش نعطيكم لاستيوس كيفاش تكتبوا لا فاكتور باش ما تدوخوش. هادي فاكتور داشا، شريت الا بقيتو عاقلين شريت 200 متر ديال الثوب 500 درهم المتر. داكوغ؟ لاستيوس كنمشي اول حاجه نيت ابيي باش نعطيكم كيما كنقولوا بالدارجه ديالنا القوالب ديال ليكريتور ديال الفاكتور. نيت ابيي هو اللي كنمشي ليه هو الاول كنبدا به باش كتسهل عليا ليكريتور. دابا النيت ابيي دابا انت كشركه غادي تخلص ولا غادي تخلص؟ غتخلص، يعني غادي يخوالك الكونت ديالك من البنك ومن الفورنيسور ومن لاكاس. داكوغ؟ يعني شنو غادي يخوا؟ يعني غادي تكريديتا البنك ou bien le fournisseur ou bien la caisse. D'accord? Alors, la facture que m'a cliqué, le règlement s'effectue comme suit. 50% banque و 50% à crédit. يعني غيصفر عليك الفورنيسور اللي شريتي من عنده 200 متر ديال الثوب. داكوغ؟ كريدي كترجم كتكتب في الجورنال فورنيسور. داكوغ؟ الوغ يعني 50 le règlement s'effectue 50% pardon 50% à crédit. يعني le règlement راه هي النت ابيي ou bien le montant final TTC. داكوغ؟ غنشدو وغندير 50% منه من 100,000 و400 و 840 درهم غنضربها في 50% وغندير 50% لا بونك غتعطيني 50,000 درهم و420 و50% الفورنيسور اللي غتعطيني 50 حتى هي 50,000 و420 حيت 50% 50%. داكوغ؟ انا تهنيت من واحد لابارتي في ليكريتور. غنبدا ديما بالنيت ابيي وكيفاش خلصت، واش كاس واش بونك واش فورنيسور. داكوغ؟ عندي هنايا لي زاكتور باش خلصت البنك وفورنيسور. عندي خلصت، انا خلصت يعني غادي غيخرج منهم فلوس يعني كريدي. داكوغ؟ والكونت ديال لا بنك كما كتعرفوا 51 41 والكونت ديال الفورنيسور هو 44 11. داكوغ؟ الوغ نكمل. الا كان شي افونس اللي سبقتيه نتايا غتتبعوا لهاد لي كونت باش خلصتي ديريكتومون. هو هذا فورنيسور افونس اي اكونت فيرسي سور كوموند. الكود ديالو عقلوا على الكود 34 11. داكوغ؟ وها هو المونطون ديال 5000 يعني غادي يخرج من عندك نتايا. ها هو تكريديتا. فهمتوا لا لوجيك؟ لا لوجيك يعني ملي كيخرجوا من عندك فلوس كريدي كيدخلوا عندك فلوس وبيان كيدخلوا الفلوس لهذاك الشيء اللي غدير في الجورنال ديبي. داكوغ؟ الو نكمل. ليسكونت اوبتونو حتى هو كنديرو في الكريدي. داكوغ؟ الكود ديالو هو هذا 73 86 والمونطون اللي حسبنا اللي كاين في
في لا فاكتور كنجبد لي مونطون من لا فاكتور، هما ملي كنجبد المونطون اللي ديجا حسبت هو 1800. داكوغ، كنتبع لافونس كنتبع ليها ليسكونط اوبتوني. داكوغ. الوغ في المقابل انا خلصت البنك والفورنيسور و لافونس و ليسكونط. في المقابل اشنو اللي غادي تكريديتا، شنو اللي غادي يديبيتا باغون، شنو اللي غادي يدخل. انا خلصت خرجت فلوس، شنو غادي يدخل؟ غادي تدخل الماتيغ بروميير اللي هي 200 مترو ديال التشوب، وغنكتب في الجورنال اشا دو ماتيغ بروميير. داكوغ، اللي بالمونطون ديال النت كوميرسيال الاول. فوالا، نت كوميرسيال. داكوغ، 90,000 درهم. داكوغ، عقلو خرجت فلوس كريدي، دخلت فلوس ولا شي حاجه كدابيتا بحال بحال. فلوس خرجوا، فلوس خرجوا، شي حاجه خرجات كريدي، فلوس دخلوا شي حاجه، فلوس دخلوا شي حاجه دخلات، كدابيتا بالمونطون ديال النت كوميرسيال. داكوغ، اللي هو 90,000 درهم. وكنتبعها ديريكتومون تي في اللي هي كتكتب على هذا الشكل هذا ايتا تي في ريكوبيرابل. داكوغ، اللي بالمونطون اللي في لا فاكتور نيت 17640 درهم. داكوغ، الكود ديالها 3455. داكوغ. علاش ريكوبيرابل؟ غير باش نشرح لكم علاش ريكوبيرابل كتكتب هنا. هذه معلومه اضافيه باش تنفعكم، لان انا ملي كنخلص الفورنيسور، خلصت انت الفورنيسور، خلصتي التي في، هذيك التي في راها كتعاود ترجع ليك نتايا. ملي كتخلصها وما كترجع لك، راه كتعاود ترجع ليك. داكوغ. الطريقه باش كتعاود ترجع ليك هي مثلا باغ اكزومبل التبيه اللي غادي ترجع ليا انا ريكوبيرابل، غادي نسترجعها بواحد لو كالكول كنديروه حنا في لا كونطابيليتي في لو تيران ديال الترافاي، في البيرو ديال الكونطابل. كنديرو لا ديفيرونس اونتر تي في ريكوبيرابل اللي خلص انا، ريكوبيرابل اللي خلص يعني مسترجعه، ماشي خلصها وما رجعهاش، غترجعها ليا الغوفرنمون ديال الدوله. ولكن كنديرو لا ديفيرونس ما بين هاد الريكوبيرابل اللي خلصت انا وما بين فاكتوري اللي خلصها، اللي عطاني الكليون مع في الفاكتور، اللي عطاني الكليون مع المونطون ديال داكشي اللي خدا، زائد واحد التبيه كنفرضها عليه حتى انا ملي كنبيع. هادي كتسمى تي فاكتوري، يعني كناخدها انا. داكوغ. وفي لا كونطابيليتي كنديرو الفرق ما بين ريكوبيرابل واللي كناخد انايا. وهذاك المونطون الا كانت التبيه ريكوبيرابل كبر من التبيه اللي خديت انا، يعني كنتسال انا للدوله باغ واحد المونطون اللي هو فلوس، ولكن ما كتعطيش ليا فلوس، كيتحيدوا بيان كيتروبوطو بيان كيتاجل ليكزارسيس سويفون بيان سوميستر سويفون ياك. وكنعاودو نديرو هاد الفرق اللي شاط لينا في هاد السوميستر هذا، كان نعاودو نزيدو على التي ريكوبيرابل ديال ليكزارسيس سويفون، وكنعاود نغطي به داك الفارق ديال التي اللي تخلصت بها انا. المهم هذه انفورماسيون اجوتي ما عندها لا، هي مهمه بزاف، هي كلشي في الطرافاي، ولكن غادي الا كانت غتخربكم دابا في ليكزامان ما عندكم ما ديروا بها. داكوغ. دونك سالينا ليكريتور ديال بروميير فاكتور، ندوزو ديال دوزيام فاكتور. داكوغ. هنايا تي يعني تي بعت لي كارطون ياك، بعت لي كارطون بواحد المونطون ديال 200,000 درهم. داكوغ، يعني فاكتور ديال الفونت. ها هي فاكتور فونت، انا مونسيونوها لي زيتيديون اللي تيقراو عندي، فاكتور فونت. داكوغ. اول حاجه انا غنعطيكم القالب كما كنقولوا بالدارجه باش تعاملوا مع الفاكتور فونت كما يجب. الو
هاي شو فاكتور تي في ا فاكتور هاي شو. الو في الفاكتور فونت غنبدا بهداك الشيء اللي بعت، هذاك الشيء اللي بعت يعني خرج من لونتربريز عندك، خرج يعني نقص. داكوغ، يعني فين غنديرو؟ خرج في الكريدي. هاهي فونت دو برودوي فيني اللي هما لي كارطون، خرج الفونت ديالو يعني غنديرو في الكريدي. غنبدا به هو الاول حيت هو اللي فيه المونطون الكبير، هو اللي فيه المونطون ابيي. ديما كنبدا بالمونطون ابيي، عاد كنمشي لي مونطون الصغار واللي فيهم لي ديتاي والصعوبات. داكوغ، الفونت دو برودوي فيني كنبدا بالمونطون ابيي. داكوغ، وها هو الكود ديالو 61 211. داكوغ، المونطون ابيي ديما كنمشي نت كوميرسيال الاول، هو اللي كنحط في لا فاكتور ديما. ها هو، وغتمشيو ترجعوا لا فاكتور غتلقاو 190000 درهم في النت كوميرسيال في الفاكتور الثانيه، وهي اللي حطيت هنايا. داكوغ، كنتبعها ديراكتومون، كنتبعها شنو؟ البور يعني ترونسبور اي فري اكسيسوار. ملي بعت قال لي الكليون بغيت حتى الترونسبور، بيان قال لك انت كاونتربريز الكليون بغيت حتى الترونسبور، داكشي علاش ديراكتومون كيكون البور من وراء الفونت. داكوغ، ترونسبور اكسيسوار. لو كود ديالو في بلان كونطابل ماروكان طونكا 61276. داكوغ، واحد المونطون ديال 1000 درهم ديما اور تاكس. داكوغ، عاد باش يمكن لي نكتب تي في بوحدها، ايطا تي في فاكتوري اللي عطاك الكليون مع لو مونطون، اللي هي غتلقاو لي مونطون كلهم في لا فاكتور اللي ديجا حسبنا الاول ديال لا فيديو، هي 37440 درهم. داكوغ، لو كود ديالها هي 4455. داكوغ، احنا كلشي هادشي كاين في الكوتي كريدي، يعني داكشي اللي خرج الفون دو برودوي فيني تابعهم برو و فري اكسيسوار، تابعهم التبعيه ديالهم، كلشي في الكريدي، كلشي كيتباع دوك اللي عنده علاقه مع هذاك البرودوي. بحال هنايا مثلا في الفاكتور الاولى درنا لاشا دو ماتيير بروميير، ما كاينش ترونسبور، يعني ما غيتلغى، كاينه غير ايطا تي في ريكوبير، نتبعوا لهم غير تي في. هنايا البرودوي فيني ها هما تبعتهم بور لي فري اكسيسوار، تبعتهم ترونسبور عاد تي في حيت كاين ترونسبور. داكوغ، كلشي في الكريدي. الوغ ساليت هاد الكوتي ديال هاد لابارتي ديال الكريدي. دونك ندوز لابارتي ديال الديبي باش ندير البرانسيپ ديال بارتي دوبل. داكوغ، الوغ قلنا الديبي هي شي حاجه كتدخل يا اما فلوس يا اما شي حاجه. الوغ شنو دخل عندي انا بعد؟ شنو دخل؟ دونك دخل فلوس. داكوغ، شكون اللي عطاني دوك الفلوس؟ كليون. داكوغ، اللي عطاني دوك الفلوس كليون. داكوغ، كاين الكليون وكاين بونك. باش نرجعو لوبيراسيون باش تفهموا علاش درت كليون بونك، نرجعو ليكزامان. الوغ هذا هو ليكزامان، نقرب لكم شويه. هاي لا فاتور 10 0415. الوغ الريغلومون فوالا هي كنقلب عليها، سافيتي 25% ا كريدي، يعني فونت. وي فوالا هي الفونت كريدي، يعني يعني كليون ياك، كليون في هذه الحاله كريدي كليون لانها فاكتور فونت. داكوغ، يعني شكون اللي قال اللي هو غادي حنا غادي نصبروا عليه ياك، غادي نصبروا عليه، ولكن راه هو اللي غادي يخلصنا. كريدي هو اللي غادي يخلصنا، يعني الكليون
هو اللي غادي يطلع في الديبي. داكوغ، هو اللي غادي يخلصنا. خير، نتمنى تكونوا فهمتوا. داكشي علاش درت كليون. لو ريست باغ شيك بونكير، لو ريست هي 75% من نت ابايي. داكوغ. الوغ ها هي كليون من نت ابايي 75% من النت ابايي في لافاكتور. نرجعو لافاكتور، ها هي من 75% من 218640 باش تعطينا 54660. داكوغ. و 75% اللي بقات من نت ابايي ها هي لا بونك. لا بونك اللي غيطلع غيخلصني باغ شيك بونكير، يعني غادي يمشي، غادي يمشي وغادي يفيرسي ليا الفلوس في لا بونك. داكشي علاش لا بونك غادي يطلع، دونك غادي يديبيتا، غادي يدخلوا لي الفلوس. دونك 75% من النت ابايي في لا بونك هي 163980 درهم. داكوغ. باش نحترم الترتيب، عندي الكليون هشام دار واحد لافونس ديال 6000 درهم كيما تشوف لا فاكتور. ديراكتومون هذيك لافونس غنديرها تابعه للكليون. داكوغ. ديراكتومون غنديرها تابعه للكليون. بحال هنايا مثلا، هنايا هادي فاكتور داشا ياك. انايا اللي غادي نخلص بلا، انا اللي غنخلص ولا انت كشركه اللي غتخلص بلا بونك وبالكريدي فورنيسور. لافونس اللي درت تبعتو ليا انايا، من البنك ديالي وفورنيسور ديالي. داكوغ. هنايا في لا فاكتور لا فاكتور اللي كانت في 10 شهر واحد في المام اني، بيان سور لافونس تبعتها ليا للكليون اللي عطى لافونس. داكوغ. هي الكونت كليون افونس اي كونت reçu sur commande. الكود ديالو 4421، المونطون 6000. escompte accordé. داكوغ. هنايا accordé في لو كا ديال الفونت. داكوغ. في لو كا ديال لاشا escompte obtenu. عقلو escompte accordé كيتبع ديما، كيتبع لا بارتي اللي غادا لا بارتي اللي فيها لارجون، سيتادير لا بارتي اللي غادي نتخلص بها وبيان اللي غادي نخلص بها. بونك في الفاكتور الاولى بونك فورنيسور خلص بهم، دونك غيتبعهم لافونس عاد ليسكونط اوبتوني. هنايا انا غادي نتخلص من الكليون وبلا بونك. داكوغ. دونك ليسكونط غادي يتبعهم، دونك غادي يتبعهم اسكونط اكوردي. اتونسيون لو مونطون اللي كاين في لا فاكتور، ديما لي مونطون غنجيبهم من لا فاكتور 3800 درهم. داكوغ. دونك كليون افونسي ا كونت reçu sur commande, escompte accordé, banque. D'accord. Escompte accordé, le code ديالو 6386 ولا بنك كما كتعرفوا 5141. داكوغ. الوغ هذه هي لا فاكتور الثانيه. ندوزو لا فاكتور الثالثه اي لا ديرنيير. بون ها هي لا فاكتور قدامكم، وها لا دات قبل منها، لا دات ديالها اللي تابع ليها لو 30 لو موا جونفيي لو موا 1. داكوغ. اللي هي كيما شفنا فاكتور داشا، شرينا واحد لا ماشين دو كوتور. داكوغ. الوغ كي غنديرو لهاد لا فاكتور ديال لاشا، بحال تقريبا كتشبه لا فاكتور الاولى ديال لاشا. الوغ عندي ما تشوفوش هاد، نبداو من لا بارتي اللي غادي نخلص بها ياك، اللي غادي نخلص بها ديك لا سوم اللي غادي نخلص بها كيما قلت لكم الهضره ديال لا فاكتور الاولى والثانيه ياك. نساو هذه لحد الان بلاتي ما نرجعوش لها. الوغ لا بونك هو باش غادي نخلص ورجع لا فاكتور في ليكزامان ونشوف شحال غادي نخلص لا بونك. الوغ 25% باغ شيك بونكير.
داكوغ لو ريست اللي هو 75% النص ديالو مواتشي في العام الاول والنص الاخر في عامين. داكوغ 25% باغ شيك بونكير. داكوغ 25% من نت ابي. داكوغ 75% من 25% من نت ابي اللي عطاتنا في هاد لو كا هذا اللي عطاتنا 82790. داكوغ. الوغ نكمل لي مويان دو بايمون بيان دو ريغلومون. داكوغ. هنايا فيت اتونسيون، هنايا قلنا 75% اللي بقات خلص 25% من البنك اللي هي 82720. 75% اللي بقات خلص النص ديالها العام الاول والنص الاخر في عامين. الوغ النص في العام الاول كيتسمى فورنيسور ديموبيليزاسيون، الكونت ديالو 1486. داكوغ. في العام الاول يعني هذاك الكريدي صبر عليا الفورنيسور عام كيتسمى فورنيسور ديموبيليزاسيون، صبر عليا غير عام. داكوغ. اللي هو 50% من هذيك 75% من نت ابيي اللي هي 124185. داكوغ. و50% من هذيك 75% ملي من نت ابيي غنخلصها في عامين، غتسمى ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. داكوغ. لو كود ديالها بلان كونطابل 4481. داكوغ. وحتى هي ميم مونطون غادي يخرج حيت 50% من 75%، وحتى هذه الثانيه 50% من 75% اللي من نت ابيي في لافاكتور الثالثه. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لوبيراسيون. داكوغ. نكمل. قلنا لاسكونت كيتبع الموين باش كنخلص وبيان باش كنتخلص. داكوغ. دابا خلصت دونك اسكونت اوبتوني غيكون ويكون او ميم طون في الكريدي لانني خلصت لي موين دو بايمون. في لو كا ديال الخلاص غيكونوا في الكريدي حيت الفلوس خرجوا دونك كريدي. الوغ لاسكونت اللي تابعهم الميم مونطون اللي كاين في لا فاكتور اللي حسبنا ديجا هي 5700. لو كود 7386. داكوغ. الوغ مازال ما كملتش الكريدي. داكوغ. اللي هو لافونس اللي قلنا كيكون تابع لي موين ديال الخلاص وبيان ديال التخلاص. داكوغ. الوغ هنا علاش سبقتو وما تبعتوش لهاد لي موين باش خلص؟ هذا افونس ديال واحد ليليمون ديال واحد ليليمون ديال لانفيستيسمون ديال ماشين، وماشين كتعتبر اكتيف لاكتيف ايموبيليزي، يعني كتعتبر انفيستيسمون ماشي بحال بروميير كا ديال لاشا ديال الماتيير بروميير. داكشي علاش لافونس كنديروه ابري موين ديال بايمون. ولكن هذه افونس سور واحد لانفيستيسمون ماشين غتبقى عندي واحد المده طويله، ماشي غادي نستهلكها، لا غادي نخدم بها وغتبقى عندي هذيك انفيستيسمون لا ماشين. داكوغ. كتدخل في لاكتيف موبيليزي، كتدخل في لي موين دانفيستيسمون باش كندير ترانسفورماسيون لهذوك الماتيير بروميير. الوغ كتكون سابقه لي موين دو بايمون ديالي. وهانتوما في الكلاس 2 ها هي 2 في الكلاس في البيلون اكتيف ايموبيليزي هو 2. دونك ها هي باديه ب 2 3 97. داكوغ. اللي سميتو كونطابل افونس ا كونت سور كوموند ديموبيليزاسيون. لو مونطون ديالو اللي كاين في لا فاكتور هو 40 مليار. داكوغ. خلو على هاد لا فاكتور مزيان وعاودوها. انا شرحت لكم مزيان النيميرو ديالها 617. النيميرو ديالها. داكوغ. وكانت في لو جور ديال 30 لو موا 1 2016 بيان سور. داكوغ. الوغ
ندوز دابا هنا خرجوا الفلوس من البون، هنا في الكوتي ديال الكريدي خرجوا منها الفلوس كريدي. داكوغ. ندوز الكوتي ديال الديبي. دونك شنو اللي غيديبيتا، يعني شنو اللي غادي يدخل، شنو واش غادي يدخلوا عندي فلوس ولا شي حاجه. دونك هنا خرجوا الفلوس، دونك هنا غتدخل شي حاجه اللي هي هذيك لا ماشين، لا ماشين دو كوتور. داكوغ، الماشين ديال الخياطه. الوغ لا ماشين كوتور هي اللي غادي تدخل، غاديبيتا غير لو مونطون ديال 315,000 درهم. منين جبت هاد المونطون؟ راه هاد المونطون درت لا سوم ديال نت كوميرسيال اللي هو 285,000 اللي هي 285,000 درهم، بلوس البور اللي هو 10,000 درهم، بلوس الفري دانستالاسيون اللي هي 20,000 درهم. وراه مقبوله انك دير هاد لاصوم هادي، يعني ديك لا ماشين كوتشور كامله تقامت عليا بالنت كوميرسيال و بالترونسبور و بالفري دانستالاسيون، يعني كلشي هادشي داخل في هذيك لا ماشين. يعني ما يمكنش تكون عندي لا ماشين في لونتربريز الا ما خلص التركاب ديالها وما خلص الترونسبور ديالها باش تجي. داكوغ، ممكن ديروا هاد لاصوم هنايا. داكوغ، وممكن ديروا كل حاجه بوحدها، ماتيريال اي اوتياج، وعاد ديروا ترونسبور، وعاد ديروا فري دانستالاسيون، وكل حاجه بالمونطون ديالها هنا. ومن الاحسن في هذا لو كا ديال في لاكتيف ايموبيليزي لا ماشين كوتور، من الاحسن انكم تجمعوها، ديروا ماتيريال اوتياج بلاصوم كامله ديالها، يعني المونطون ديال النت كوميرسيال وديال ترونسبور ديال الدجاج وديال فري دانستالاسيون اللي غتعطينا 315,000. وكما قلت لكم سبقت وصلت لكم بان هذا المونطون جا من 285,000 بلوس 10,000 بلوس 20,000. داكوغ، اللي كاينين في لا فاكتور اللي هما فري دانستالاسيون و الترونسبور. داكوغ. الو، ها هي كلاس 2، شتي كلاس 2 اللي كاينه في بلان كونكور، الكود ديالها 23 32. الو، تابعها ديريكتومون التابعه تابعه لهاديك الحاجه اللي خرجات ولا اللي دخلات. داكوغ، هنايا ديك الحاجه دخلات يعني خلصت، يعني التابعه ريكوبيرابل غادي نخلصها، ولكن كما شرحت لكم في الفاكتور الثانيه ريكوبيرابل. داكوغ. الفاكتور الاولى باردون اللي هي شريت التيسو اللي هي ريكوبيرابل. داكوغ. ديما في لاشا كتكون تيفيا، هذا تيفيا ريكوبيرابل، وشرحت لكم شنو هي المعنى ديال ريكوبيرابل في هذا لا فيديو، رجعوا وشوفوه. داكوغ، رجعوا وشوفوا لا فيديو كامل. الوغ، الايتا تيفيا ريكوبيرابل لو مونطون ديالها راه كاين في لا فاكتور، هو 61,860 61,860 dirhams. Le code ديالها 34,55. داكوغ. دونك تبارك الله عليكم، الا وصلتوا معايا حتى لهاد المرحله في هاد لا فيديو هذا وفهمتوا كلشي، راه مزيان، راه فوزات بارفي اي بارفي مزيان. الا ما فهمتوش شي حاجه عاودوا رجعوا لا فيديو، عاودوه وجلسوا ليه الارض اون جروب اونتر امي بيناتكم وناقشوه وعاودوا فهموا. الا ما فهمتوش شي حاجه درتو محاولات في لا فيديو وقعت لكم دي كاستيون في بالكم، خليهم ليا في لي كومونتير. داكوغ. هذا بالنسبه تحت الطلب ديال الناس ديال لا فاكولتي ديال المحمديه وكازا، وتحت شي ناس عزاز ومتبعين في القناه. دونك انا وفيت بالوعد ديالي. هاد لا فيديو هذا راه عليه تقريبا او موان على الاقل عليه 10 نقاط في ليكزامان ديال لا كونطابيلتي جينيرال اس 1. هذا هو لا فيديو ديالنا. ما تنساوش تدعموا القناه لي لايك، وإلا كنتي اول مره كتشوف الدروس ديالي فما اشترك وفعل الجرس باش توصل بلي فيديو اللي غادي يكونوا في هاد لا سيمين ان شاء الله. وغدا ان شاء الله غندير لا فيديو على ليشونتيوناج استيماسيون اس 3. ونهار الحد الا كان لا دوموند على ليكزامان كامل بلو بيلون بليكريتور جورنال ديالو هذا، الا بغيتوني ندير الكوريكسيون ديالو كامل ليكزامان كامل،
خليو لي الطلب ديالكم في لي كومونتير وغنديرو نهار الحد ان شاء الله. وكما قلت لكم اول كنتي اول مره كتشوف لا فيديو شارك باش توصل لي فيديو وفعل الجرس وخلي لي لايك الا عجبك لا فيديو واستفدتي منه غتكون استفدتي ان شاء الله. صافي هادشي كان في هاد لا فيديو. تسناو اليوم ان شاء الله ولا غدا في الصباح لا فيديو ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان الثاني ديال المحمديه بالنسبه لا ميكرو ايكونومي ان شاء الله. وصافي هادشي اللي كان وان شاء الله غادي يكونوا حتى لي كوريكسيون كما قلت لكم في ستاتيو في الفيسبوك غادي يكونوا حتى لي كوريكسيون ديال هاد السيسيون هادي اللي غدوزو في هاد لا سيمين ان شاء الله يكون الكوريكسيون ديالها سيسيون نورمال باش تقدروا تصحوا لي زيكزامان راسكم وتنقطوا راسكم وتعرفوا لي فاي ديالكم راسكم. الا كنتو تظلمتوا من طرف التصحيح ديال لي بروف ممكن انكم تطلبوا الكوريجي ديال لا كوبي ديالكم وتعاودوا تصحوها. وتا الناس مثلا لا قدر الله اللي طاحوا في الرطراباج يستافدوا من الكوريكسيون اللي غندير ان شاء الله ديال السيسيون نورمال ديال 2019 2020 ديال هاد لا سومين. صافي هادشي اللي كان في هاد لا فيديو. تهلاو فراسكم ديما لو طرافاي كي في لا ديفيرونس. نتابه او نتابهي ونتابهي او نتابه مزيان. وهذا فيديو ليكم الناس العزاز. لو طرافاي ديما كي في لا ديفيرونس. كان معكم نادر بروتيكون شوشيان. سلام.